عليكم حبابنا، بارك الله عليكم الخوت، شحوالكم؟ المهم الخوت، اليوم البارح دوزنا fin semaine، السبت والحد دوزنا واعر مع الاصدقاء ديال ال club، درنا داكشي يا سلام، الحمد لله. من بعدها مشينا لعبنا championnat. المهم كما قلت لكم، درت اللي عليا، درنا اللي علينا، عطيت ما عندي. المهم هذاك الشيء ما كان في الجعبه كنقولوا على. المهم اللهم لك الحمد، جريت مزيان، حسيت براسي كانت les sensations مزيانه. المهم درت الرتبة 71 19 dans ma catégorie. المهم 71 19 في الفئة ديالي. المهم اللهم لك الحمد. المهم الاداء، اديت الواجب ديالي، présent يت ال club ديالي الحمد لله. رغم العمل، رغم بنادم يضل في الطريق، المهم يكون عندك غير راس، حتى حاجة ما كتجيك صعيبه، اللهم لك الحمد. المهم كامل هذاك الشيء تقاتلت. المهم الحمد لله. خصني نوضح لكم واحد الحاجه، بزاف الناس اللي ما عارفهاش، ال cross راه cross كاين اللي كيكون crossman كيتريني على داك الشيء. انا راه كنت ما كنوجدش ال cross، لان انا كنوجد ال route، كنلعب 10 كيلومتر، semi-marathon، ماراثون، هادو هما المسافات ديالي اللي كنلعبهم. ال cross راه عنده عمل ديالو بوحدو، entraînement ديالو بوحدو، كتوجد ليه. كاين امور تريني في التراب، تريني في ال gazon، تريني في الطلاع وهباط، toboggan، ضرب بلاصة المزيان، تعمر رجلين. مهم بزاف د الحوايج اللي خصك تركز عليهم في ال cross باش تمشي ودير الرتبة عادلة قدرت تدير مع les trois premiers. راه ما ساهلاش، لان نفهمكم، لان بالنسبة هذاك ال cross راه ما جايلوش الناس باش ينعسوا ولا جايين باش يتصوروا، راه الاكثرية هادو كاملين مكاليفين، كاملين حتى هما عندهم niveau، وكلنا جايين من جميع المناطق ديال فرنسا. كانت 250 athlète، والحمد لله باش تدخل مع ال 71 ولا ماشي كنشكر راسي. المهم انا الناس راه اللي عارفين، صحاب ال domaine، صحاب الاخر les athlètes راهم عارفين واش كاين. المهم الحمد لله، رغم l'âge، راه l'âge ديالي تبارك الله راه 45 سنة، 45 سنة وباقي كان تبارك الله كنلبس برديله، اللهم لك الحمد. كاين الناس ما اكثر مني وراهم top، راهم تبارك الله عليهم. لهذا ديما انا كنشجعكم على الرياضة، لان الرياضة ما كتشدك لا على العمل لا على ولادك.